السلام عليكم اخوان، للي حابين ينصبون نشر تلقائي وما يعرفوا شلون ينصبون نشر تلقائي، وفرت لكم bot. هذا ال bot ينصب لكم نشر تلقائي بدون تعب ولا معاناة. طبعا تتبع الشرح اللي موضح. طب للقناة، طبعا رابط القناة راح تلقوه بالوصف. الطب للقناة وايضا راح تلقون الرابط ايضا بالتعليقات. طب للقناة، تمام، تتبع الشرح من البداية للنهاية وتطبق نفس ما هو وراح يتنصب عندك. طبعا موضح لكم جميع المشاكل اللي ممكن تواجهوها، شلون تنصبون، شنو تحتاجون، شنو ما تحتاجون. كل هذين التفاصيل موجودة بهذا الرابط. في حال انه ما عندكم او فد نقطة معينة ما فهمتوها، تقدرون تتواصلون وياي على هذا ال user. ايضا راح احط لكم اياه بالوصف، على مود في حال اذا احد عنده استفسار، سؤال، اي شيء، انا خادم ان شاء الله. فمثل ما قلت لكم، تتابعوا الفيديو، تتابعوا الشرح، وراح تتعلمون شلون تنصبون النشر التلقائي. الموضوع ما ياخذ من عندكم وقت كلش هواي، 5 دقائق، 10 دقائق، اذا طبقت كل شيء موجود بالفيديو. ونقطة أخيرة، في حال أنه مثلا طلبت كود، تمام، كملت كل التفاصيل ووصلت لمرحلة تنصيب ال bot، وطلب كود من عندك مال تسجيل الدخول او التحقق وما وصلك، تواصل وياي وانا راح احل لك المشكله.